أبزي تقهايرو زقتل زلو قنص إيران إسرائيل أمريكا نهاجر إسرائيل كم مكلخال حليفة أمتكعون كتساتف كم متخل مقلاصا سعيبو بزحات مرحت نوكلير زعاتقا هاجرات نإيران دقف كرئيا جميران اللوام إيران تماليز توكوستوم سجل مسائلن هايبرسونيك مسائلن حويسو زاقيد 400 مسائلات ناب إسرائيل توكيس اللام أبزي شاتشاي معلتو زغطارو كينات هاجر إسرائيل كاب إيران بزي مقراص نزتكوسو مسائلاتن درون النممكان معالتاوي بأمايز زغطار مليون دولارات كتوتسك كمتقدد صبصابات يحبروم هاجر إسرائيل كاب إيران ستتوكوسو مسائل نممكان كلتا صار مسائل تتقامن تتخون نزا حانتس تتوكوست مسائل نممكان كساب كلتا مليون دولار توتسم حزقن إسرائيل أيران دامن آرون استبهالو صار مسائل مسرعتاتا حضرت قرب كقاطمهم كم زخل إنا تقلت سيركب واشنطن بوست تبهال مربب حبريتا سرعتات صار مسائل إيران بزي قوارز تخطات المدقعتي إيران مخنيات ناب حضرت اتاوت كم استساطحن إيران بزي حزلو درجة مدقعتن تقتيلا كاب كل التسومن زي بلس راي كم زيت نحون صبصيبو يوم إسرائيل بيتي أقاطي موازل حضرت اتاوت صار مسائل مخنيات أيناي كتمكن أيناي كتقدف كم زلوا كتمرز كتقدد يازبلو تنتن بوليتيكاون اللوم نيوكليسياو حيل إيران ملو بملو كم زعنوتن حزد ما استخزون مسائلات إيران تعنو كم زلات تقلت إسرائيل جن منقست إيران عقمو كم استمنامنا تموجد هاجر إيران بب معلتو تتكسو مسائل النقنسة ممصوز رأيو تنتنتون إيران مسائل نايم تكواس عقما يمنامن كم زلو يقمتوم حدا 100 شح مسائل كم زلوا زنقرلها هاجر إيران حزون توكينات جنا يوتبل كساب حزي كي تتقامتو تصنحت فاتا هايبرسونيك مسائل سجل مسائل تتقيمون قبل إسرائيل دبدب إنك كايدة تركب هاجر إيران قد ما حدا عمت فتنزك كايدة له كبير كتبل سيمتو مسائل زاقيد أي تتقامتو لنزلام هاجر إيران إزي زمناون كابرادار تخويلو كساب كل 6 كيلومتر بريرو إلى موك هرم زغل كبير مسائل زي تتقامت حيلان دحرنا مقبار ويس كمت إسرائيل زغلت أطو اعنياتو استفلت أنا قريلان كبير مسائل حدا شحن 500 تبارعي فنجي تشكيمو كابرادر وصع تخويل كل 6 كيلومتر توقعيزو إلى ماك وقع كم زخلن إسرائيل يخون أمريكا ككالاخلو تقولو كم زيبلن آيات الله خاميني فتنا بستقبر اللقوان قالي صمنيرام إزي مسائل كابستا تقوسلو بوتانا بلعلك قتلو بمخاد لعلك العير مساعتي كابرادر وصعينا بستحلمو اللبوتا بمقعاز مدقعتك كم زفتسم يزربلوم كاب عمي فتنز تقبرلو فتنتو بسلست عصفة محيشو قد مسلست ورحي فتنا كقبرلو مدب تتحيزو لمنبارون زفلاتيوم إزي آيات الله خاميني إسرائيل لمتقع بقبر النوع لإنا نابلو زفكرلو زنبرو كابير مسائل جن تاقيد أي تتقاملون زلوم أيران دام نحتصير رحقات روكيتن مسائلاتن عوت مكالخال زقبر انتخون أم مكالخال نويح رحقات مسائلات جن عوت هايخونان بأنصارون نويح رحقاتن كبرتن مسائلات كمون كاب كل عيرنا نعلي نزمتو مسائلات عوت مكالخال زقبر دما أروز تبع لسرعة صار مسائليوم هاجر إسرائيل نتومنا إيران مسائلات نممكن عصفين أيت إيران ستوكوستو مسائل سلزدليا ناب حضرت كتسات أحكم زقبرا تنتنتي قلتوم يجي مكان ممعبالون عبي إيكونومي نويح قزان سلزحتت إسرائيل استراتيجي تغير تقدير لهم نزي ون هاجر إسرائيل استراتيجية بمغير كم مكل خلوتيا مخزنات مسائل ممعبلت مسائل زخونو فابريكاتات إيران معناو مريض عزلام هاجر أمريكا بزي زخونه يخون قدم خونت إيران إذا كتب مصوع سعيبو إيران بمرحيا آيات الله خاميني ملاش أبزهابت اللقوان إذ مهاب نتاريخ إيران أي متنن تاريخنا يتفلتون كتبل أباجايام بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أمريكا إسرائيل عم كل خلط راي تحجز كم صنحت بمقلاص نابتوق كتسنبر كم تخل دحر مقلاصهم دما وزحات هاجرات إيران دقافن كريا جميرنا اللوام قداماي مينستر باكستان زخونو شهباز شريف بسنة 10 شمنتا خلتشان عسران حمشتن مسكابين يوم أبز قبروا ميت محبر سبع علم نتيو كينات كهدك تسعر كم زلوا دحر مقلات أطوات بمحقاز يخون بقدتتا مستافقن نتي خبابي نابزي زاري قنص زقتو مخانو قليصيوم وسيخو دما إسرائيل توسدوز هقمتي لعلاونت إيران عالم لخا حقن استحستهم كوساي متقعت كبل كونين ويوم أما خارج قديات دحننات إيران زخونو
ጀነራል ሞህሰን ሬዛን በወገኖም በቴሌቪዥን ኢራን ኣብዝሃብዎ መግለጺ ኢራን ናይ ኒውክሌር መጥቃዕትን ተበጽሕዋ ፓኪስታን ንእስራኤል ብኒውክሌር ኣጽዋር ከም እተጥቅዕ ገሊጾም ለእዮም ክብል ገሊጹ እዩ። ፕሬዚደንት ሃገር ሩስያ ዝኾኑ ቭላድሚር ፑቲን በወገኖም ብ18 ሰነ 2025 ኣብ ዝተሳለጠ ፒተርስበርግ ኢንተርናሽናል ኢኮኖሚክ ፎረም ኣብ ዝሃብዎ መብርሂ ሩስያ ምስ ክልቲአን ሃገራት ጥቡቕ ዝምድና ከም ዘለዋ ድሕሪ ምግላጽ እስራኤል ኣብ ልዕሊ ኢራን ዝወሰደቶ ስጉምቲ ግን ኣግባብነት ዘይብሉ ተንኳሳ እዩ ክብሉ ገሊጾሞ እዮም። ብጋዜጠኛታት ኣብ ምቕንጻል መራሒ ኢራን ኣያቶላ ኻሜኒ ዘለዎም ቅዋም ኣብ ዝተሓተትሉ እዋን ድማ ነቲ ቅንጸላ ብትርብ ብምቅዋም ኣብዚ ጉዳይ ምንም ዓይነት ርእይቶ ክህቡ ከም ዘይደልዩ ገሊጾም እዮም። ምጽምባር ኣሜሪካ ናብ ኩናት ኣመልኪቶም ኣብ ዝሃብዎ መብርህ ድማ ከምዚ ዓይነት ስጉምቲ ክሕሰብ ከም ዘይብሉ ድሕሪ ምግላጽ ዓለምና ናብ ዝኸፍአ ቅልውላው ዘሳጥሕን ምትእትታው ካልኦት ሃገራት ዘተባብዕን ስጉምቲ እዩ ኢሎሞም። ፑቲን ኢራን እታካይዶ ምብዕባል ሲቪላዊ ኒውክሌሳዊ ፕሮግራም ከም ዝድግፉን ልዕሊ 200 ስፔሻሊስት ክእላታት ከም ዝለኣኹን ዝኣመኑ ኮይኖም ኢራን ናብ ኒውክሌሳዊ ኣጽዋር ክትቕይሮ እያ ዝብል ስጋት ከም ዘይብሎም ገሊጾም። ሲቪላዊ ኒውክሌሳዊ ፕሮግራም እንትበሃል ኒውክሌሳዊ ሓይሊ ብምጥቃም ሓይሊ መብራህትን መድሓኒት ካንሰርን ንምምዕባል እትጥቀመሉ ኸይዲ እዩ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ኢራን ሎሚ እውን ኣብ ልዕሊ እስራኤል ደብዳብ ኣካይዳ ኣላ። ኢራን ሎሚ ንጎ ኣብ ልዕሊ ቴልኣቪቭ ብሚሳኤል መጥቃዕቲ እንትፍጽም ቀዳማይ ሚኒስትር እስራኤል ቤንጃሚን ነታንያሁ ድማ ኢራን ዋጋ ክትከፍል እያ ክብሉ ተሓንዮም ኣለዉ። ዜና ኣገልግሎት መንግስቲ ኢራን ከም ዝጸብጸቦ ኢራን ሎሚ ንጎ ኣብ እስራኤል ኣብ ጥቓ ቤርሳቤህ ሰሮቃ ሆስፒታል ዝርከብ ናይ ሓይሊ ምክልኻል እስራኤል መዋፈርን ሓበሬታ መእከብን ቢሮ ዘነጻጸረ መጥቃዕቲ ፈጺማ ኣላ። ዋና ኣዛዚ ሰራዊት ኢራን ዝኾኑ ጀነራል ዓብዱራሒም ሙሰቪ ንዜና ኣገልግሎት መንግስቲ ኢራን ኣብ ዝለኣኽዎ መግለጺ ንመንግስቲ እስራኤል ዘዳኽም ዝኾነ ይኹን ዒላማ ምህራም ንቕጽል ኢና ዝኾነ ገደብ ኣይክህልን ኢሎም። እዚ ስጉምቲ ዝተወሰደሉ ቦታ ካብ ናይ እስራኤል ድሕንነት ስለላን መተሓባበሪ ማእኸላትን ሓደ ምዃኑ ብምግላጽ ይካየድ ኣብ ዘሎ ወታደራዊ ምንቅስቓስ ዓብዪ ተራ ከም ዝነበረ ድማ ኣረዲኦም። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ቀዳማይ ሚኒስትር እስራኤል ቤንጃሚን ነታንያሁ ኣብ ዝሃብዎ ጋዜጣዊ መግለጺ ኢራን ኣብ ማእኸል እስራኤል ኣብ ሲቪል ማሕበረሰብ ዘነጻጸረ መጥቃዕቲ ትፍኑ ከም ዘላን ኣብ ቤርሳቤህ ዝርከብ ሰሮቃ ሆስፒታል ዒላማ ከም ዝገበረትን ገሊጾም እዮም። ወሲኾም ድማ ቤንጃሚን ኔታንያሁ እዚ ኣብ ልዕሊ ሆስፒታል ዝተኻየደ ናይ ኢራን መጥቃዕቲ ናይ ገዛ ደርቢ ኢራን ከቢድ ናይ ወንጀል መግለጺ ባህሪ እዩ ድሕሪ ምባል ኢራን ዓብዪ ዋጋ ክትከፍል እያ ክብሉ ተሓንዮም እዮም። ሰላም ከመይ ትኾኑ ክቡራት ተመልከትና፣ ንሎሚ ዝበልናዮ መደብና ነዚ ይመስል ነይሩ። ንምክትታልኹም ኣዝና ኢና ናመስግን። ሰናይ ቀና